لك أن تتصور معاناة هذه الشابة التي كانت تحلم يوما ما أن تنجح في مشوارها الدراسي وتعيش حياة عادية، ولكن المرض تمكن منها، وهي اليوم لا تقوى على الحركة والتنقل إلا بمساعدة خالها. خيرة قررت أن تروي قصتها لعلها تجد من يساعدها ويتكفل بحالتها، خاصة الجالية المقيمة بالخارج. المهم أنا يا خيرة حراك خيرة، عمري 16 عام، نسكن في ولاية بشار. أنا كملي زدت عندي مرض الضمور العضلي، كنت مريضة به ملي زدت. كانوا يبانوا عليا أعراض كي كنت صغيرة، كانوا يبانوا عليا أعراض، ما كنتش كيما شغل ال bébé العادي، كنت كنتمشى هكا نطيح. من بعد كي ولا المرض يتطور، من بعد رجلينا رجليا كي كنت نقرا سنة أولى رجليا هكا تقوسوا. من بعد كي ولات الاعراض تزيد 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 تزيد، اكتشفت هذا المرض، مشيت داويت فيه، مشيت لبلعباس، عاود داروا لي واحد العيار تاع اللحمة هنايا la biopsie. من بعد كي قالوا لي بلي ما كاش امل وهكذاك، وزعما وصلت العلاج ومشيت المسيرة تاعي. ومن بعد كينا مشيت لتلمسان، فوت عند واحد الدكتور في تلمسان، جريت عامين. واش قال لك؟ قال غير بشوية. من بعد كينا مشيت للجزائر، نشكر طبيبتي كاسولي بزاف، وقفت معايا بزاف. ملي مشيت ليها اول مرة قالت لي بلي نوقف معاك ما نخليكش ولا تعلمي. من بعد كاين الراديو التعيارات، بعد كاين دارت لي عملية رجليا نجحوا الحمد لله. من بعد كاين وليت نفوت كل عام، نمشي كل عام، نمشي هكا 3 خطرات ولا 4 خطرات في العام، نقعد بالشهر. تعرفت على ناس في الجزائر وشت امراض، وكنت نقول الحمد لله زعما انا ربي الحمد لله، زعما كاين شي وحدين مرضه كاع ما يتعالجوش. كان معايا واحد قلت له زعما بالغالب ما كاش علاج تاعك. من بعد كينا فوت دارت لي عملية على رجليا، بريت من رجليا هودولي. من بعد كينا صاي ما وليتش نقدر نتمشى. من بعد كينا درت الكروسه في première année، درت الكروسه. مهم نقرا، كنت نمشي نقرا، نحاول بجهد الامكانيات، ما نقدر نجي هكا عيانه ملي يكون وندير ونمشي نقرا، نوض الصباح نقرا. من بعد كينا في ال quatrième année ما ديت شهادة، ما ديت شهادة. من بعد كينا صاي ما وليتش نقدر نمشي l'école، شغل الركبة تاعي تولي ال roule، ما قدرتش نريح في الكروسه. انا كان الحلم تاعي نكمل قرايتي. صح دركا كاين امل باش تبرا ان شاء الله. ان شاء الله في تلمسان ان شاء الله. ديري في تلمسان، واش قال لك في تلمسان؟ لا في عين تلمسان قالوا لي نديروا لك عملية. هو الحمد لله المرض تاع ربي، غير تبغي تكمل قرايتك، تبغي بزاف صوالح. بصح الحمد لله، الحمد لله يا ربي لك الحمد، راني خير من شي ناس. ودوكا تشكري ماما وخالك. نشكر ماما بزاف، كاع عائلتي نشكرها، وقفوا معايا ما خلاونيش في اي حاجة اللي نطلبها يجيبوها لي اللي بغيتها. الحمد لله يا ربي لك الحمد. وماما نشكرها بزاف بزاف، وقفت معايا في كلش. طلبي الناس اللي يدعوا معاك، يدعوا معايا ان شاء الله، والله كاع يشفيهم، الله يرحم بابا. هذا ما نقول. والي الولاية استقبلها في مكتبه وطمأنها بالوقوف إلى جانبها ومساعدتها في رحلة العلاج. خرجوا ثانيك على الحاجة اللي ماشي هي هذه، هي هذه هي. حنا غير اليوم كي عيطت زعما بغينا نفهموك كي جات الأمور من أولها لآخرها، فهمتني؟ هذا هو، والله يجازيكم. هذا هو، آمين آمين. حنا رانا هذا الشيء عطاه الله عز وجل، ولازم واحد يرضى به، وربي راه يسخر امور اللي الحمد لله، فهمت؟ وزاد الا كان امكن في جانب المنحة هذيك، الا كان امكن جانب قانوني، ولا الا كان ترجع ليها عارف حاجة تكون شي حاجة متطلبات، زعما ذاك المليون كان ينفعها في تاع المعاقين، فاهم؟ خيرة تسلحت بالصبر والإيمان بقدر الله، وتنتظر لحظة الفرج، فهي تدعو الجميع الدعاء لها بالشفاء والفرج القادم إن شاء الله. آمين. شاء الله. يفرج علينا وعليكم. امين ان شاء الله.